كوشن. اول قانون عندك مثلا بيقول لك هنا ايه find the slope of the following tangent to the following وبيديك مجموعه مسائل y equal x3 x cube multiply by 2x square negative 3x. السؤال انا ممكن استخدم البرودكت رول بس ممكن استخدم صوره اسهل اضرب. يعني ايه اضرب؟ وزع الاكس كيوب جوه هتقول له كده اهوت ادي الواي 2 اكس باور 5 نيجاتيف 3 اكس 4 واقدر اجيب لها الديريفاتيف الواي برايم 10 اكس 4 10 اكس باور 4 نيجاتيف 12 اكس باور 3 واقدر اعوض واجيب السلوب 10 بدل الاكس هنحط 1 باور 4 نيجاتيف 12 1 باور 3 هتطلع نيجاتيف 2. وممكن كنت استخدم البرودكت رول بس اسهل لي ادام في طريقه سهله اعملها حاول تعملها. البرودكت رول مش سهل قوي للدرجه دي. بص للجزء الثاني او السؤال الثاني. هنا انا مضطر استخدم البرودكت رول. ليه؟ لان في براكتس عليه باور 5. احنا اتفقنا اي براكتس عليه رقم دي قاعده مين؟ شين رول. شين رول. اي براكتس مكتوب عليه رقم فوق دي قاعده شين رول مضروب في براكتس تاني. انا لا اعرف افك دوت ولا اعرف اضربه في التاني. فالاسهل ان انا استخدم مين؟ البرودكت رول. قاعده البرودكت رول تاني حاول تركز معايا وافهم يا ابني. كل اللي احنا بنعمله انا بعمل دوت بره. باخد يو واخد في. مين اليو مين الفي؟ الاولاني اسمه يو والثاني اسمه في. الاول اسمه اكس كيوب نيجاتيف 5 باور 5. الثاني اسمه 2 اكس سكوير نيجاتيف 3 اكس. 2 اكس سكوير نيجاتيف 3 اكس. اول خطوه بتيجي تعملها المفروض ان انا بجيب الديريفيتيف لكل واحد فيهم. يعني ايه؟ الديريفيتيف بتاع اليو هنقدر نضرب بالسابع على الديريفيتيف بتاع اليو ابتدي اجيب بقاعده شين رول لان البراكتس عليه رقم. المفروض ان الرقم ده بينزل 5. الرقم اللي على البراكتس هيبقى باور كام؟ 4. ديريفيتيف اللي جوه 3 اكس 2. طب لو جينا للثانيه الفي برايم مفيش رقم على البراكتس ولا حاجه. اعتبر ان البراكتس اصلا مش موجود. الفي برايم 4 4 اكس 1 نيجاتيف 3. وكل اللي احنا بنعمله بعد كده عشان تفتكر ان احنا عملناها قبل كده ايه؟ ببدا من هنا ضرب ده وبعدين يعني ايه؟ عدى اقول له هنا اهوت 5 براكت. طبعا احنا بنتكلم على الواي برايم 15. محدش قال لك اضرب حاجه. 5 اكتب كل حاجه زي ما هي. 5 البراكتس عليه 4 اللي هي اكس كيوب نيجاتيف 5 مضروبه في 3 اكس سكوير مضروبه في 2 اكس سكوير نيجاتيف 3 اكس. ده الجزء الاولاني بلس اضرب ده في ده اللي هو عباره عن مين؟ بلس الجزء الثاني اللي هو 4 اكس نيجاتيف 3 ضرب اكس كيوب نيجاتيف 5 اول باور 5. انا بقول لك ليه ما تبسطش؟ لان انت هتعوض برقم. في عندك رقم اللي هو 2. الرقم الاثنين اللي عندي ده اللي انا هعوض بيه. طب هعوض بيه ازاي؟ مجرد بشيل كل اكس واكتب رقم 2 اقول له السلوب equal 5 2 باور 2 نيجاتيف 5 3 2 باور 2 2 باور 2 نيجاتيف 3 باور 3 بلس 4 بدل الاكس هنحط 2 نيجاتيف 3 2 باور 3 نيجاتيف 5 باور 5. مش مشكله الرقم اللي هيطلع كام. هو ده الاسلوب بتاعنا. لو جيت للجزء اللي بعديه دي كوشنت رول اسمها
المسألة اللي بعديها دي عبارة عن الكوشنت رول، القسمة. ايه اللي هنيجي نتعامل معاه هناك؟ في عندي حاجتين، في يو وفي في. القاعدة باختصار بتقول لك ايه؟ اللي فوق هنسميه يو واللي تحت هنسميه في. الأول اسمه يو عبارة عن اكس بار 2 نيجاتيف 2، والفي اكس بلس 1. لما بتيجي تجيب اليو برايم والفي برايم، لما باجي اجيب اليو برايم والفي برايم بنحسبهم ازاي؟ ادي اليو برايم بتاعتي، الديريفيتيف بتاع دوت اللي هو 2 اكس، الديريفيتيف بتاع الفي اللي هي بتساوي 1. بعد ما جبنا الصوره اللي عندي ديت بتعامل معاها ازاي؟ انا عايز اجيب مين؟ عايز اجيب الواي برايم. الواي برايم بيساوي، حد فاكر القانون كان تحت كام؟ تربيع اللي تحت سكوير. وبنيجي نعمل نفس القاعده بتاعت البرودكت رول اللي هي الكروس اللي احنا بنعملها. يعني اضرب مين في مين؟ 2x في x بلس 1، 2x في x بلس 1. ببدأ بدول الأول يا ابني. الجزء الثاني هبدأ من هنا 1 في x نيجاتيف 1 x سكوير نيجاتيف 2. بنحط بينهم علامة مين؟ نيجاتيف. ممكن أبسط بس أنا مش عايز أبسط، أنا عايز أجيب الأسلوب. مجرد إن أنا بعوض أجي أقول له الأسلوب حتى لو 0 بلس 1 بار 2 فوق 2 0 في 0 بلس 1 نيجاتيف 1 في 0 سكوير نيجاتيف 2. طبعا ده بصفر، وتحت 1 وفوق هيطلع 2. 2 على 1 هيساوي 2. اخلص وبعد كده اكتب براحتك. اخر سؤال عندك يا ابني، اخر سؤال عندك اللي هو الجزء دوت، عايز يثبت ايه؟ خش يا فراس، روح هنا. عليكم السلام. سيب اللي في ايديك، انا هسيبك تكتب براحتك، سيب اللي في ايديك. اخر جزء عندك عايز يثبت ان الديريفيتيف بتاع اكس نيجاتيف ان ده باستخدام الكوشنت رول بيساوي القاعده ديت. عايز يثبت ان الديريفيتيف بتاع الصوره اللي عندي ديت بيساوي نيجاتيف ان اكس نيجاتيف ان نيجاتيف 1. بتعامل معاها ازاي؟ الله يهديك ركز معايا. بص يا ابني معايا، الكوشنت رول هي قاعده اسم. مفيش اسم هنا. طب حد يعرف فيه اسم هنا يعرف يعملها اسم؟ عشان اطبق قاعده الكوشنت رول في الحته دي اللي هي دي اوفر دي اكس، عايزها اسم. فاعملها اسم ازاي؟ لازم يبقى فيه نوميريتور ودينومينيتور. واحد على اكس. تمام. كده بقى عندي فيه يو في. كده انا بقى عندي فيه يو وفي. يعني ايه؟ هاجي اقول له ان اليو 1، الفي اكس باور ان. ابدا اجيب الديريفيتيف. اجيب الديريفيتيف ازاي؟ يو برايم 0 ما فيهاش اكس. الفي برايم هتطلع ان اكس باور ان ناقص 1. اطبق القاعده بتاعتي، القانون بتاعي. القانون بيقول لك ايه؟ اللي تحت سكوير ببدا كده 0 في اكس باور ان، وبعدين ان في اكس اس ان ناقص 1 مضروبه في 1. في بينهم علامه نيجاتيف. بعد كده عمليه تبسيط، ده بزيرو لان الصفر في اي حاجه بزيرو. الجزء الاخير يا ابني نيجاتيف ان اكس ان نيجاتيف 1. في عندك تحت اكس باور مين؟ اضرب ال 2 في الان هتطلع 2 ان.
نحاول نبسطها شويه. السالب ان انا ماليش دعوه بيه. دول حد فاكر لما كنا بيبقى عندنا اسم مثلا يقول لك a باور m على a باور n؟ لسه نطرح. كنا بنطرح الباورز. يعني مثلا بابسط صوره يقول لك ايه؟ a5 divided by a2 هتطلع ايه باور كام؟ 3. كنت بتعمل ايه؟ بعمل ماينس الباورز. نفس الكلام هنا. اقول له كده x اللي فوق ناقص اللي تحت n ناقص 1 ناقص 2 n هتطلع نيجاتيف x. لما اطرح ال n سالب 2 n هتطلع سالب n. ودي الصوره اللي هو كان عايز يثبتها. اوكي؟ اكتب اللي على السبوره خلاص.